اوعى ليله الخميس الجاي تعدي منك، اوعى ليله الخميس الجاي، ليله الجمعه الجايه تعدي منك، اللي هي يوم الخميس بالليل. الشمس الخميس تغيب، الشمس الخميس تغيب، شمس الخميس القادم إذا غابت فالزم مصلاك، الزمي بيتك، الزمي نفسك، أكثري من الاستغفار ومن الصلاة على النبي العدنان، وافعلي كل شيء، اقرأي القرآن، اذكري الله، سبحيه، ادعي ربنا باللي انت عايزاه. هذه ليلة اجتمعت فيها صفتان من ليالي تجاب فيها الدعوات وينظر فيها ربنا إلى العباد، ليلة الجمعة وليلة النصف من شعبان. ثم اختمي أو اختم أمرك في هذه الليلة بتلك الكلمات التي تكون لك عهد عند الرحمن يدخلك الله به يوم القيامة الجنة. طيب بالنسبة لليلة اللي هي بقى موافقة، حاجة جميلة قوي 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 قوي، ان هي جاية ليلة النص من شعبان وكمان ليلة الجمعة. ايه الجمال ده؟ ده احنا عندنا ليلة الجمعة بس بتبقى عيد في الارض وعيد في السماء، ليلة الجمعة دي ليلة مفترجة جدا، فما بالك لما توافق ليلة النص من شعبان؟ يبقى العيد 5 أعياد والفرج من ربنا 5 و10 و20. اسمع كده لما رواه البيهقي والطبراني من سيدنا النبي: إذا كان ليلة النصف من شعبان اطلع الله إلى خلقه، يعني اطلع يعني نظر خلقه، فيغفر للمؤمنين، الله أكبر، ويملي للكافرين، ويدع أهل الحقد بحقدهم حتى يدعوا. يبقى طهر قلبك، نقي نفسك، سيبك من الحقد والغل والكراهية والعداوة والبغضاء والحسد وكره الناس والدعاء على الناس. فرغ قلبك وادعي ربنا في الليلة دي، ادعي ربنا بإقبال على الله سبحانه وتعالى. كل واحد له أمنية لربنا سبحانه وتعالى نفسه يحققها في الليلة دي تتحقق. أي واحد نفسه شيء من ربنا ربنا هيديهوله. طيب اسمع لما رواه ابن ماجه وابن حبان عن أبي موسى قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يطلع في ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه، يا الله، إلا لمشرك أو مشاحن. كل الناس داخلة في المغفرة، في حد يضيع ليلة زي دي بالله عليكم؟ قال العلماء بأن هذه الليلة يستجاب فيها الدعاء مثل ليلة القدر، وما من ليلة بعد ليلة القدر أفضل من ليلة النصف من شعبان. قال الشافعي رضوان الله عليه وارضاه: الدعاء يستجاب في 5 ليالي: ليلة الجمعة وليلة العيدين أو فالعيدين وأول رجب وليلة النصف من شعبان. ركز كده عندك ايه؟